يلا يا ستار يا ستار، وزبحك السخت اللي هو ابو عبد الله عم يولع شرار، وزبحك السخت جبير سوريا عم يقدح نار. يلا شي اكيد الارتباك الدرعاوي على المايك، وفرعون من الشاباء عنده اوس، خالد ابن المدينة عنده بيك، اشحط لطيز اختك ولك اخو القحبية، والله الاشمطير يا عكساس خواتكم اللي هو ابو عبد الله، والله لانيك اختك وادحش بكس اختك العصايا، لا اضرب طيز اختك يا اخو القحبه وحط بكس اختك حتى الوسايا، او لك لانيك لك اختك وطعمية كوسايا، او لك اخو الشرموطه لانيك لك اختك بقلب التابوت، راح انيك لك اختك القحبي الكيوت، راح اضرب طيز اختك بقلب بيروت، العمل انيك لك طيز اختك ولك اخو الشرموطه، العمى والله لفجر ايري عكساس خواتكم، والله لا اضرب زبي عكساس الحلبيات والاخوات القحبيه، جميل سوريا لانيك لك اختك يا اخو الشرموطه، لانيك لك اختك على طريق الشيخ سعد، راح انيك لك اختك وعد، راح انيك لك اختك وطعميه الجعد، العمل انيك لك اختك يا اخو القحبيه، اخو المنيوكه، راح انيك لك اختك على حدود تركيا، راح انيك لك اختك وطعميه اليور المقليه، راح اضرب طيز اختك بالبريه، راح انيك لك اختك وانت اخو قحبه وخاضع ليا، راح افحص كساس الحلبيات من رجليا، او لك اخوات القحبه عم تندق بولاد امي، والله لندق عكساس الحلبيات، والله لندق عكساس خواتكم الاخوات الشرموطه. اخ على كساس الحلبيات، ابلعوا الاخوات القحبيه.